مساء الخير عليكم وعلى متابعيني الحلوين. عاملين ايه النهارده؟ اخبار ايه الجو النهارده اليومين دول؟ عاملين ايه معاكم؟ تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه النهارده. قلت اما اعمل ايه حاجه كده بسيطه. تعالوا نعمل بقى قرمبيطه ونقطعها ونشوف هنعمل ايه. ادي ادي القرمبيطه بتاعتنا، هنمسكها نقلبها عشان اللي لسه ما عرفوش يقطعوا قرمبيط، اللي لسه مش عارفه تمسكها تقطعها ازاي، يعني كلنا بنتعلم. زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده. شيلي كل الراس بتاعتها من تحت، شايفين يا جماعه؟ تمام. هنمسك بقى كده، شايفين؟ طبعا هنصغرها. المهم ان احنا ايه، زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده. شايفين؟ سهله جدا وبسيطه. المهم ان انت تتحكمي عشان ما ايه، بالراحه عشان السكينه ما تعوركيش، وعشان تطلعي القرنبيطه كلها وردات زي ما احنا عاملينها كده بالشكل ده. وادي يا جماعه القرنبيطه في ثانيه، ما خدتش وقت. زي ما انتم شايفين كده القرنبيطه اهي بالشكل ده. طبعا احنا بنحبها صغيره، مبنحبهاش كبيره قوي، وهوريكم النتيجه لما نسلقها. ادي القرنبيطه بتاعتنا. قلنا بقى ايه، نحط ميه على النار ونحط فيها شويه الملح بتوعنا، ونحط شويه كمون عشان خاطر الريحه وعشان خاطر القولون. زي ما انتم شايفين كده، ونحط فيها القرنبيط. وادي القرنبيط بتاعنا بعد ما الميه غليت هنحطه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. بالشكل الجميل ده. وبعد ما يتسلق هقول لكم هنعمل ايه فيه. وبعد ما سلقنا القرنبيط بتاعنا هنحط على الكزبره بتاعتنا، هنحط عليها توم وفرمناها في الخلاط، ودلوقتي هنحط عليها كوبايه اللبن. ده الخليط بتاع القرنبيط. هنحط عليه 4 بيضات حسب رغبتك، 4 5 اللي انت عايزاه حسب كميه القرنبيط بتاعتك. وهنقلبها زي ما انتم شايفين كده. ادي الخليط بتاعنا نضربه في بعضه كده. هنحط كمان دلوقتي 4 معالق دقيق. معلش يا جماعه سحلقت بقى مني. بعد ما حطينا الدقيق بتاعنا هنقلب الخليط بتاعنا. واحنا بنقلب الخليط بتاعنا هنحط الكمون بتاعنا، هنحط الكزبره الناشفه، هنحط الملح، نحط الفلفل الاسمر. لو عايزين شطه انتوا بقى زي ما انتوا حابين حطوا، احنا مش بنحب الشطه قوي، ده حسب الرغبه. ادي الخليط بتاعنا بعد ما قلبناه بالشكل الجميل ده. دلوقتي هنحط القرنبيط بتاعنا وبعد كده هنقليه. دلوقتي بعد ما قلبنا الخليط حطينا القرنبيط فيه زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. شربه كويس. طبعا هنشيله بايدينا كالعاده زي ما انتوا شايفين كده. هنحط على الزيت على طول بالشكل ده. زي ما انتوا شايفين كده. بالشكل الجميل ده. وادي القرنبيط بتاعنا بعد ما حمرناه بالشكل الجميل ده زي ما انتوا شايفين، وجنبيه طبق مخلل وعيش سخن وبألف هنا زي ما انتوا شايفين.
ايه رأيكم يا جماعة؟ يا رب يعجبكم ويكون عند حسن ظنكم. زي ما انتوا شايفين بصوا جميل جدا. شوفوا اللون الذهبي بتاعه ما شاء الله، بجد يا رب يعجبكم.